العسل للأطفال ليس مجرد وصفة شعبية بل علاج تدعمه الدراسات. الأبحاث تقول إن العسل أثبت فعاليته في تخفيف السعال الحاد الناتج عن التهاب الجهاز التنفسي العلوي خاصة لدى الأطفال. الدراسات تشير أيضاً إلى أنه يقلل شدة السعال وتكراره ويتفوق أحياناً على أدوية تقليدية مع تحسن واضح لجودة النوم ليلاً للأطفال وذويهم. ويعد العسل خياراً آمناً وفعالاً لمن تجاوز عمر السنة لعدم تسببه بأي آثار جانبية تذكر. وبالرغم من أن العسل تأثيره ليس سحرياً في جميع الحالات، إلا أنه يبقى وفق الأطباء علاجاً طبيعياً مدعوماً بالأدلة عند الاستخدام الصحيح.